السلام عليكم les amis، معكم كريبتو بالدارجة encore une fois pour une vidéo غادي نهضروا فيها على شنو هما les crypto-monnaies اللي نقدروا نشريو في هاد ال bear market باش نتوجدوا ال market اللي غادي يجي من هنا 2024 2025، باش نتبوزيسيوناو مزيان ونبوزيسيونيو مزيان ال portfolio ديالنا باش يكون عندنا احسن العملات الرقميه، طبعا باستعمال طريقه ال dollar cost averaging اللي حنا كنشهروها في la chaîne depuis longtemps. يلا دابا ندوزو la vidéo باش نكتشفوا شنو هما هاد les cryptos. Alors les amis، قبل ما نبداو ونشوفوا هاد les cryptos هادو اللي ولا ال alts اللي نقدروا نشريو باش نتبوزيسيونيو مزيان بالنسبة لل bull market الجاي، كنأكد عليكم وكنقول لكم بان في la période ديال ال bear market ال altcoins ما غاديش يبيرفورميو مزيان بالنسبة للبيتكوين، وكيبقى ديما البيتكوين هو احسن asset اللي كيبيرفورمي في الفترة ديال ال bear market. الا كمل ال bear market ولا الا تقلبات la tendance ومشينا ال bull market وبدينا كنشوفوا الطلوع ديال العملات الرقميه، اول طلوع غادي غيكون الطلوع ديال البيتكوين. كما شفنا دابا البيتكوين كي outperformer ال altcoins. ولا مشينا لاي chart دابا ديال اي crypto-monnaie وشفنا هاد la crypto هادي زعما VS ال BTC ديالنا، غادي نلقاو بان العملة ديالنا كطيح بالنسبة لل BTC. هادشي بالنسبة لاي عمله، مشيتو لاي عمله، vraiment قليل قليل العملات اللي غتلقاوهم كي outperformيو البيتكوين. مشينا l'Ethereum، مشينا ل ADA، مشينا لاي عمله، غادي تلقاو بان عندنا candles هابطين لتحت. مشينا لاي عمله، اي عمله vraiment n'importe laquelle، غادي تلقاو بان ال BTC كي outperformيها دابا. هادشي عادي حيت كما كنا كنشوفوا ديما في les vidéos ديالنا، هضرنا على le fait ان البيتكوين dominance كتكون كتفاري، وفي هاد الاوقات ديال bear market البيتكوين dominance كتطلع. كما كتشوفوا هنايا البيتكوين dominance راها كتطلع من سبتمبر 2022 وهي كتطلع، c'est-à-dire que ال market share ولا الجزئية ديال ال market cap ديال البيتكوين بالنسبة لل total market cap ديال العملات الرقمية كيرتفع، الشيء اللي كيؤدي ان اكثر ديال الفلوس كيمشيو للبيتكوين. ومن هنا كتكون بيتكوين season. فاش كتكون بيتكوين season، c'est-à-dire que البيتكوين كي outperformer ال altcoins، و du coup كيكون préférable ان يكون عندنا في المحفظة ديالنا بيتكوين اكثر من ال altcoins. وفاش كتجي altcoin season هي فاش كنجيو بحال هاد الانخفاضات هادو، بحال هكا هاد الانخفاضات هادو كيكونوا في la période ديال ال bull market، فاش كيتغوبوزيسيوناو ال altcoins comme leader ديال ارتفاع ديال العملات الرقميه، وكنشوفوا ارتفاعات ديال 10 20 مرة 50 مرة 100 مرة في مجموعة من ال altcoins، وكيكون FOMO tout simplement. وكما شرحنا بزاف ديال les vidéos ديالنا، الا ما عرفتوا شنو هي FOMO غتلقاوها الفوق على اليمين في la vidéo اللي كنشرحوا فيها للمبتدئين المصطلحات ديال العملات الرقميه. ومن هذا المنبر غندوزو للعملات الرقمية اللي نقدروا نشريو فيهم. Alors اول حاجة نقدر نقول لكم قبل ما ندوزو لهذا الشيء بانني انا ماشي مستشار اقتصادي، وان هاد النصائح ما كنعطيهم لكمش باش نقول لكم سيروا شريو les crypto-monnaies. كنقول لكم بالنسبة ليا l'avis ديالي ان شنو هما les crypto-monnaies اللي يقدروا يديروا مزيان واللي الثمن ديالهم اللي كيبان لي انا avis personnel. قوموا بالابحاث ديالكم، شوفوا نتوما وخذوا نتوما القرارات الاستثمارية ديالكم، حيت انا ماشي مستشار استثماري. Alors اول حاجة غادي نبداو بها، و bien sûr اللي ما غاديش نهضروا عليه حيت bien sûr راه باين، اول حاجة la crypto اللي نقدروا نشريوها هو البيتكوين. بيتكوين احسن asset اللي تقدروا تشريوه دابا، محدو كما هضرنا عليه في la vidéo ديال الابناك ديالنا فاش كنفسروا الانهيار ديال الابناك، وغتطلع لكم الفوق على اليمين الا ما كنتو شفتوها، غنطلع لكم playlist ديال الانهيار ديال الابناك، الا ما كنتو مازال ما شفتوها سيروا تشوفوها. البيتكوين هو احسن asset دابا تقدروا تشريوه. علاش؟ حيت البيتكوين تكريا في 2009 في une réponse الازمة الاقتصادية اللي وقعت في 2008 ضد الابناك. علاش الابناك ما كانوش كيقدروا يردوا الناس فلوسهم؟ وفاش الناس شافوا بان الابناك ما يقدروش يردوا الناس فلوسهم، الشيء اللي واقع دابا وكنعيشوا اول مرة في التاريخ ديال البيتكوين انهيار ديال الابناك و bank runs. bank runs اللي ما كانش عارف شنو هو، هو الناس كيمشيو كيجبدوا، كيمشيو باش يروتيريو الفلوس ديالهم، ولكن البنكه كتقول لهم اسمحوا لينا حنا ما عندناش. الفلوس ديالكم، حيت bien sûr الابناك كاملين في العالم كامل كيقوموا شنو كنسميو بال fractional reserve banking، كيخليو في المحفظة ديالهم ولا في les coffres-forts ديالهم à disposition غير تقريبا 10%. و bien sûr هاد le taux كي varie من بنكه لاخرى، من بلد لاخر، من région اخرى، و كيمشيو كيسلفوا ديك الفلوس ولا كيشريو بهم assets اللي غيربحوهم interest، ولا غادي يمشيو يسلفوهم للدول ولا des entreprises الى غير ذلك. Alors هذا ما غنهضروش، ما غنطولوش عليه الهضره. Bien sûr بيتكوين كان وصل تقريبا 70,000، دابا 28,000، راه باين ال potentiel ديالو الى عاود طلع. ال asset الثاني اللي غنهضروا عليه هو l'Ethereum. Bien sûr ما بقاش نقدروا ن présenter يو l'Ethereum. Bien sûr layer 1 كتبنى عليه الويب 3.0، smart contracts، كلشي هادشي déjà شارحينو. الثمن ديالو 1774، market cap 217 مليار ديال الدولار. انا كنشوف facilement l'Ethereum يقدر يوصل ل 10,000 دولار في ال bull market 2025، 2024، 2025 facilement، حيت كنا شفنا ارتفاع في هذا ال bull market ديال 2020، 2021، حيت كان وصل تقريبا ل 5000 دولار في certain exchanges ولا في exchanges، بعض ال exchanges كان وصل حتى ل 5500 دولار. دابا الثمن ديالو داير 1700 دولار. Bien sûr بالنسبة للبيتكوين كنشوفوا بان l'Ethereum يقدر مازال ينخفض، وهذا c'est un point علاش مزيان باننا نديرو dollar cost averaging، ندخلو شوية بشوية الفلوس ديالنا في اي عمله كانت باش نشريو ب un prix اللي غادي يكون averaging ديال شي حاجة اللي مزيانه لنا. كما كتشوفوا l'Ethereum versus البيتكوين، عندنا واحد trend line باينة كتبين لينا فين غادي الثمن ديال l'Ethereum على المدى البعيد. كنشوفوا بان عندنا هاد trend line هادي مازال ما هبط ليها l'Ethereum، ونقدروا ن positionner يوها تقريبا هنايا في 0.046 BTC. الا درنا حساب صغير ودرنا 0.046 وضربناها في 28,000 غتعطينا 1288، هو ال prix، احسن prix ديال الدخول باش نشريو l'Ethereum في هاد الفترة هادي. ولكن bien sûr تقدروا تشريو l'Ethereum ب 1700 دولار وتعاود تشريوه الى زاد طاح، وتعاود تشريوه الى زاد ارتفع، باش ت positionner يو راسكم بالنسبة لل bull market جاي، حيت الثمن ديالو راه مازال غادي يطلع. ما كنشوفش l'Ethereum انه يزيد يهبط اكثر. اخر ثمن نقدر ن positionner فيه ان l'Ethereum في هذه الفترة هذه هي 700 دولار ولا 800 دولار اقصى اقصى. Vraiment الا نخافت السوق وقعت شي récession كبيرة والناس هربوا من les cryptos، اخر ثمن كيبان لي انه يقدر يهبط له l'Ethereum هو 700 دولار. ندوزو la crypto favorite ديالنا في la chaîne اللي هي ال XRP. ال XRP ما نحتاجوش نقدموها، كاينين بزاف ديال les vidéos ديالنا في la chaîne كنهضروا فيها على ال XRP. شنو ال XRP كدير؟ كتمكن الابناك في العالم بانهم يديروا les transactions interbancaires. Les transactions interbancaires، دابا كاين في العالم ال réseau SWIFT اللي كيمكن الابناك انهم يديروا des transferts instantanés، كيديروا تبادلات ديال العملات ديالهم والتحويل ديال العملات ديالهم. ودابا الشركة ديال Ripple اللي créa ت لنا ال XRP راها كتعامل مع الابناك حاليا وكتقوم بهذه العملية ديال transfert ديال الفلوس من بنكه الى اخرى والتحويل ديالها. وكما شفنا مع l'attaque ديال ال SEC انهم يبينوا لنا ان ال XRP ماشي كريبتو ولكن security، جعلات بان ال XRP في ال bull run ديالنا ديال 2021، 2020 ما تمشيش لل all time high ديالها ديال 2017. ولكن غنشوفوا دابا la charte ديال ال XRP اللي غادي نشوفوا فيها واحد الحاجة déjà هضرنا عليها، غتطلع لكم الفوق في la vidéo، ما غنعاودو ن expliquer يوها في هاد la vidéo. Du coup الا بغيتو تمشيو تشوفوها c'est pas grave، احنا غنفسروها في هاد la vidéo. La charte ديال ال XRP ديالنا كنشوفوا فيها واحد ال pattern كتعاود ديما في اي bull market، وانا la théorie ديالي كنقول فيها بان ال XRP عنده un cycle ديالو بوحدو بالنسبة للعملات الرقميه، ما كيتبعش البيتكوين 100%. وهذا الشيء soit غادي يكون عندي الصح، soit bien sûr ما يكونش عندي الصح، ونكتشفوه في الايام المقبله، ماشي الايام ولكن plutôt الاشهر المقبلة والاعوام المقبله. وهذا الشيء كيبقى toujours spéculatif، كيبقى هذا راي ديالي بوحدي. وما كنشجعكمش انكم تمشيو ديروا شنو كنقول، كنشجعكم plutôt انكم تمشيو تبحثوا وتشوفوا راسكم وتاخذوا شنو سميتو un avis من عند بزاف ديال الناس، من عند ال youtubers، من عند اي واحد كيفهم شي شوية في la crypto. Alors هذه هي la chart plutôt ديال ال XRP في ال weekly. عندنا كما كتشوفوا من ال lancement ديال XRP في 2013 كنشوفوا هاد الطلوعات والهبوطات، وكيشكلوا لنا هاد ال patterns هادو triangulaires. هاد ال patterns triangulaires ديالنا كيبقاو يتجمع يتجمع يتجمع، كيتسمى accumulation phase. هادي c'est une phase d'accumulation كيت accumula فيها ال XRP، وموراها كيطلع لنا الفوق وكيطلع كي exploser ديك الثمن اللي كان فيه. Bien sûr هادشي اللي وقع في 2017، ولكن حد الان مازال ما شفنا هاد la période ديال l'accumulation تحققات ومشات لنا ال new all time highs في la période ديال 2020 2021، الشيء اللي كيقول لنا بان يقدر ال XRP في الايامات، peut-être الاشهر المقبله. عندنا هنايا اللي جينا شفنا هاد ال apex ديالنا فين غادي يتلاقى. ال apex هو فاش كيتلاقاو لك جوج ديال les trend line ديال symmetrical triangle ولا مثلث، plutôt مثلث متساوي الساقين. هي البلاصة فين كيتلاقاو ال trend line التنازليه وال trend line التصاعديه. هاد ال apex تقريبا كاين تقريبا في ديسمبر 2024 ولا اوت plutôt 2024، فين غيقدروا يتلاقاو لنا هاد جوج ديال trend lines، ونقدروا من موراها نشوفوا ارتفاع ديال ال XRP كما وقع هنايا بالنسبة ل 2017. هذا الشيء يقدر bien sûr، الا جينا نديرو le même ordre de grandeur ولا نفس العملية ديال الطلوع اللي وقعت بالنسبة لل XRP عاودناها لهنايا، غادي نشوفوا ارتفاع سهل حتى القيمة ديال 25 دولار. وإلا جينا درنا ال retracement ديالنا، اسمحوا لي خصني ناخذ من التحت، retracement ديالنا من هنايا حتى لهنايا، غنشوفوا بان targets ديالنا كاينين. اول target عندنا في 29 دولار، الثاني target عندنا في 111، الثالث كاين في 991، الى غير ذلك الى غير ذلك، وانتم طالعين. ولكن bien sûr هادشي كيبقى spéculatif و il n'engage que moi، انا بوحدي اللي هذا هو الراي ديالي. وندوزو من بعد la crypto الاخرى اللي بغينا نهضروا عليها اللي هي Avalanche. Avalanche une crypto اللي هي كتسمى ب Ethereum killer، ولا هادشي اللي كيبيعوا للناس. علاش باغيين يشريو Avalanche؟ حيت Avalanche عندها gas fees اللي هما رخاصين. Bien sûr هادشي كيكون plus pertinent ولا كتكون عنده اكثر قيمة فاش كيكون bull market، حيت فاش كيكون bull market ال gas fees ديال l'Ethereum كيكونوا طالعين بزاف، alors que في bear market ال gas fees ديال l'Ethereum كيطيحوا. هادشي كيجعلنا اننا نفكروا بان Avalanche عندها un potentiel، ولكن هنايا كنشوفوا بان الثمن ديالها هبط من 136 دولار ل 17 دولار، تقريبا واحد 8 ديال المرات ديال الهبوط. الا فكرنا ان Avalanche دابا كتساوي تقريبا ثلاثة المرات ال prix ديالها initial باش خرجات في السوق، c'est-à-dire ب 5.3 دولار ودابا 17 دولار، كتبين لنا بان القيمة ديالها حتى الان مازال طايحة وتقدر طلع تقريبا 10 المرات الثمن ديالها من هنا ل 2025. ندوزو la crypto الاخرى اللي هي une autre crypto اللي عندنا préférée في la chaîne، اللي هو ال Cardano. Cardano ADA، market cap ديالو 12 المليار ديال الدولار، fully diluted market cap 16 المليار ديال الدولار، c'est-à-dire que ال circulating supply ديال ال ADA 77%، و كيبين لنا بان لهاد القيمة ديال ال ADA ما غاديش تنقص بزاف الا زادو خرجوا tokens ديالو، plutôt les cryptos ديالو. و الثمن ديالو دابا داير 0.36، كان وصل في all time high تقريبا 3 دولار، وفي كاينين في بعض ال exchanges وصل 3 دولار وفات 3 دولار، ولكن الا جمعنا ال exchanges كامل وصل جوج 96، هو ال all time high ديالو. Alors ADA ما بقيناش غادي نقدموه. بغيتو تمشيو تشوفوا la vidéo ديالنا غتلاقاكم الفوق على اليمين كنهضروا فيها على الكاردانو، سيروا شوفوها. Bien sûr غنديرو تقديم صغير اللي هو كاردانو، layer 2 solution، layer 1 plutôt solution، حتى هو كيتسمى ب Ethereum killer. ال founder ديالو شارل هوسكنسون كان في الفريق ديال l'Ethereum قبل ما يخرج من l'Ethereum وي founder كاردانو ادا في 2015، حيت شفنا ارتفاع كبير ليلو وشفنا ارتفاع كبير وارتفاع ديال الثمن على المدى البعيد، ما كيعاودش يرجع لهاد الاثمنه ديالو. هاد الثمن بحال دابا ديال 0.03 اللي كان فيه ما بين 2018 و 2020 ما عاودش رجع له، حيت دابا حصل في الثمن ديال 0.36، الشيء اللي كيبين لنا ان دابا وقيته مزيانه باش نشريو كاردانو. ندوزو la crypto اللي بزاف ديال الناس كيحماقوا عليها، اللي هي سولانا. market cap ديالها 8 ديال المليار ديال الدولار، prix ديالها 20.95 دولار اليوم، وكانت وصلت للثمن ديال 261، حيت كما كاملين عرفتوا الا كنتو تبعتوا معنا في les vidéos ديالنا وفي انستغرام. Bien sûr ما تنساوش تابوناو notre chaîne انستغرام، حيت كنبوبليو on a daily basis بزاف ديال les publications، بزاف ديال ال news على العالم ديال العملات الرقميه. شفنا بان سولانا حققات في les transactions ديالها par seconde، c'est-à-dire شحال من échange ديال سولانا مع شي عمله واحدة اخرى تقدر دير في ثانية وحده، اكثر من 25 الف transaction في الثانيه، اللي هي اكثر من شنو تقدر ديرو فيزا، اللي هو اكبر، هو وماستر كارد، اكبر service ديال transfert bancaire في العالم. هادشي bien sûr كيجعلنا سولانا une crypto اللي اي واحد فينا خصو يشوف فيها، وخصو يشوف فيها في هاد الاثمنه اللي فيها دابا ديال 21، 23. و bien sûr الا زاد طاح الثمن ديال العملات الرقمية تقدر تمشي حتى ل 15، 12، 11، 9. الا كان وصلت لهاد les prix هادو، bien sûr احسن وقت باش تشريو السولانا. ندوزو la crypto الاخرى اللي هي plutôt بولكادوت. الثمن ديالها 6 دولار، market cap 7.2 مليار ديال الدولار، fully diluted market cap 7.8، très attractif، والثمن ديالها كنوصل ل 53 دولار، 53 دولار، دابا 6 دولار. الا جينا نحسبوا 2025، bien sûr راه الا حققت لنا new all time high راه غادي تفوت داك 53 دولار، هي من الثمن ديال دابا 10 ديال المرات الفلوس ديالنا الا بقينا كندخلو شوية بشوية بشوية بشويه. La crypto الاخرى اللي غنهضروا عليها هو شين لينك. شين لينك كريبتو معروفه، circulating supply دابا كاين في النص، داكشي علاش ال fully diluted market cap هو جوج د المرات ال market cap ديالها ديال 3.7 مليار ديال الدولار، الثمن ديالها 7 دولار، وكانت وصلت حتى هي ال prix تقريبا ديال 50 دولار فاش كان bull market top ديالنا في 2021، في مي 2021. شين لينك ما بقيناش كنقدموها حيت هي c'est une crypto اللي اساسية بالنسبة للمجال كامل ديال العملات الرقميه، حيت شنو كدير لنا هاد الشين لينك؟ كتمكننا ناخدو data من العالم الواقعي وندخلوه les cryptos ولا la blockchain. هادي crypto pour moi valeur sûre، اي واحد يقدر خصو يشريها وخصها تكون عنده نسبه منها في المحفظة ديالو. اندوزو اللايت كوين. لايت كوين bien sûr ما بقاتش كتقدم. لايت كوين c'est une crypto اللي كاينه من الاول من 2013، و bien sûr شفنا في هذا العام هذا ديال هذا ال bull market ديال 2020 2021 بان الثمن ديالها وصل ال all time high اللي كانت فيه. Bien sûr فاتو في certain exchanges بحال باينانس وطلعات اكثر من ديك الشيء، و كتبقى لايت كوين une crypto اللي established، عندها une community كبيره، وكنشوفوا دابا بانها كت outperform لنا ال market حيت طلع الثمن ديالها 93 دولار. بزاف ديال الناس كيقولوا بان في هاد الاشهر المقبلة تقدر تزيد تطلع، ولكن reste à voir، حيت la situation ديال العالم، الاقتصاد ديال العالم ماشي تلهيها. Bien sûr اللايت كوين، علاش انا كنهضر لكم دابا على اللايت كوين؟ غتقولوا اللايت كوين قديمه. لايت كوين شنو فيها مزيان في les cryptos اللي private crypto اللي ما كتعرفش شكون اللي صيفط؟ لايت كوين عندهم هاد l'option هادي، حيت داروا update في 2021 سموها Mimblewimble الا بقيت عاقل. كتمكن الناس انهم يقوموا ب anonymous transaction، c'est-à-dire يصيفط واحد من un point A، من une personne ل une autre Litecoin، و ما تعرفش شكون اللي صيفط الاخر ويكون ديكشي anonyme. هادي c'est un point كبير بالنسبة les crypto-monnaies. Bien sûr كاينه une autre crypto اللي هي Monero، كاين Zcash هو، ولكن Litecoin هو اللي كاين حد الان في ال top ديال هو اعلى واحد، حيت هو كاين في المرتبة 13 ديال العملات الرقميه، c'est-à-dire هو اللي dominant بالنسبة للاخرين. Monero كاين في المرتبة 22 وال Zcash ما عرفتوش الصراحة فين كاين. المهم هذا الشيء علاش ال Litecoin وعلاش كنهضر لكم دابا انا على ال Litecoin، حيت ال Litecoin مع شنو جاي بال CBDCs، مع شنو الابناك المركزية باغيين يديروا بال CBDCs اللي هما central bank digital currencies اللي فسرناهم. والا ما كنتوش كتعرفوهم غتلاقى لكم الفيديو الفوق على اليمين كتهضر لكم على المصطلحات اللي غتقدروا تستعملوهم في المجال ديال العملات الرقميه. Litecoin كيكون جاي ضد ال CBDCs، عنده هاد القضية ديال ال privacy، c'est-à-dire الا تاسسوا CBDCs في مجموعة من الدول ولا في العالم كامل، Litecoin يقدر يتزاد الثمن ديالو ويتزاد هو وال privacy cryptos بحال Monero وال Zcash. علاش؟ حيت الناس اللي غيبغيو يقوموا des transactions anonymes غادي يدوروا لهاد le genre de crypto. ندوزو la crypto الاخرى اللي هي une crypto حتى هي كنهضروا عليها من 2021 في القناة ديالنا، اللي هي الكريبتو ديال VeChain. VeChain déjà فسرناها، نعاودو ندوزو عليها مرور الكرام. Bien sûr قبل ما نهضروا عليها، الثمن ديالها داير 0.023 وهابط، هبط تقريبا 10 المرات من ال all time high ديالو ديال 0.25 دولار اللي كان وصل له في 2021. هاد la crypto هادي une crypto révolutionnaire بالنسبة للمجال ديالها، حيث انها كتمكن المجال ديال ال retail ولا ديال ال logistique انهم يقدروا يعرفوا شنو في ال supply chain ديالهم، شنو هما les composants ديال اي حاجة بهاد العملة ديال ال VeChain. بحال دابا انا ولا Zara par exemple، Zara عندها واحد تيشيرت، كيديروا واحد الكود كتسكاني بواحد l'application ديال ال VeChain، كتمكنك انك تعرف تيشيرت ولا هاد ال produit اللي كتبيعو Zara شنو هما les composants ديالو، منين جايين، كيفاش. كيكون عندك الرؤية على ال supply chain كاملة ديال ديك le produit اللي كيبيعوا لك. La crypto الاخرى اللي غنهضروا عليها هي Hedera HBAR. Hedera HBAR احسن كريبتو في les cryptos ديال top 100 اللي انا جاتني pour le moment undervalued بزايد، اللي الثمن ديالها 0.62، layer 1، market cap ديالها 1.8 مليار دولار، fully diluted market cap 3 ديال المليار ديال الدولار تقريبا، زايدة بالثلث على ال market cap ديالها. الثمن ديالها attrayant، علاش؟ حيت داير 0.062، قل من باش تلونسات فيه في 2019. Du coup هاد الثمن اللي دايراه Hedera HBAR ثمن جد profitable، sachant que وصلات ل 0.50 دولار، يعني 10 المرات اكثر من الثمن ديالو. الا شفتوا هاد les cryptos كاملين اللي كنقدموا، la plupart ديالهم الا من دابا شريتو وعاودوا طلعوا، الا اتخذنا انهم غيعاودوا يطلعوا، الا عاودوا طلعوا بغض النظر على la situation économique في العالم، من هنا عام، عامين، 3 سنين peut-être، عندكم مضمون تقريبا 10 المرات الاستثمار ديالكم. ندوزو la crypto الاخرى اللي هي une crypto اللي كتعجبني، اللي هي ال Fantom. حتى هي كتميز ب la rapidité ديال les transactions ديالها، ال fully diluted market cap بالنسبة لل market cap ديالها جد زوين، ناقص 200 مليون ديال الدولار. الثمن ديالها اعلى ثمن كانت وصلت ل 3.3 دولار، دابا دايرة 0.45. Bien sûr غادي تزيد في الايام المقبلة او plutôt في الاعوام المقبلة من هنا ال bull market جاي. كنصحكم انكم تمشيو تقراو عليها وتشوفوها. La crypto الاخرى اللي غنهضروا عليها، اللي déjà هضرنا عليها، باش تعرفوا شنو هي غطلع لكم الفوق اللي من la vidéo ديالنا اللي كنهضروا فيها على Immutable X. الثمن ديالها 1.10 دولار. Alors قبل ما ندوزو لشي الاخر، نقدر نقول لكم بان Immutable X الا وقع شي انهيار واحد اخر في العملات الرقميه، ما نقدروش نعرفوا قداش يقدر يزيد يهبط، يقدر يوصل لهاد 0.45 دولار ولا. يشكل قاع جديد الى شفنا انهيار كبير في العملات الرقميه، حيت ما عندنا حتى شي data كتمنحنا اننا نعرفوا حداياش القاع الاخير ديال Immutable X. Bien sûr، Immutable X شنو هو؟ هو واحد ال exchange كيمكنك انك تشري ال NFTs بثمن اللي هو قليل واللي مبني على Polygon. مبني على ال Polygon كيمكن لنا ان يكون عندنا gas fees قلالين بالنسبة ال NFTs فاش نشريو ال NFTs. Bien sûr، هنايا هذا ال site ديالهم و bien sûr هنايا عندكم ال NFTs كاملين اللي تقدروا تشريو في هذا Illuvium، واحد la crypto غنهضروا عليها من بعد. المهم، هذه هي Immutable X. ندوزو la crypto الجاية ديالنا اللي هي Helium. Helium une crypto اللي تقدروا تمينيو بواحد ال device صغور، c'est بحال un petit routeur كتبرونشيوه مع la connexion internet ديالكم وكيمكنكم انكم تمينيو ال Helium. Alors هاد نسيت على الثمن ديال هاد le routeur، ولكن الا دخلتوا ال site ديالهم وبحثتوا، عندهم plusieurs routeurs، plusieurs types de routeurs، وكي اختلفوا الاثمنه ديالهم، دايرين ما بين 2000 درهم حتى ما عقلتش exactement شحال، ولكن ما غاليش بزاف. ولا برونشيتوه وكانت عندكم connexion ديما مطلوقه، راكم غادي تربحوا منهم هاد ال token ديال الهيليوم اللي دابا داير 1.4 دولار، والثمن اعلى all time high كان داير 51.7، اللي هو juste ridicule حيت 51 مرة أكثر من الثمن اللي فيه دابا. المهم، قل شوية من 51، ولكن arrondissons 51 مليون ديال الدولار. Fully diluted market cap ديالو 318، ال market cap 200 مليون، circulating supply 63%. كنشوف القليلة القليله، ال market cap ديال الهيليوم في ال bull market الجاي يقدر يوصل القليلة القليلة واحد 25 مليار ديال الدولار، وهذا الشيء bien sûr على حسب ال calculation ديال شحال غيكون ال total market cap. الا مشى ال total market cap ل 15 تريليون ديال الدولار ديال العملات الرقميه، راه هيليوم غادي يحقق au moins واحد 25 مليار ديال الدولار. هادشي اقل حاجه، حيت كان ال market cap ديالو الا شفنا في هذا ال bull market هذا ديال 2020 2021 5 ديال المليار ديال الدولار. ندوزو la crypto الجاية اللي غنهضروا عليها اللي هو Illuvium. Illuvium واحد ال game مبني على الويب 3.0، كيمكننا اننا نربحوا items اللي هما NFTs الى لعبنا في le jeu. Bien sûr، باش تلعبوا في le jeu خصو يكون عندكم واحد ال NFTs اللي كتشريوهم بهاد l'Illuvium، وهاد l'Illuvium كتقدروا تربحوه وانتم كتلعبوا le jeu ديالكم. وصل الثمن ديالو الثمن خيالي ديال 1798 دولار، اللي هو juste ridicule بالنسبة للثمن ديالو ديال دابا ديال 61 دولار، اللي غادي تعطينا تقريبا واحد 20 مرة الثمن اللي كان فيه في all time high ديالو. La crypto اللي غنهضروا عليها من بعد هي la crypto ديال decentralized social ولا العملة ديال DeSo، اللي الثمن ديالها داير 10.11، اللي هو un réseau social décentralisé. ما كاينه حتى شي entité مركزيه، ولكن عندهم DAO اللي كتحكم في هذا، c'est-à-dire مجموعة من الناس اللي بالشراء ديال هاد العملة كيمكنوا انهم يتحكموا في la crypto. Bien sûr، مع شنو وقع في تويتر و Twitter Files، شنو وقع في تويتر و Twitter Files، بان كان manipulé قبل ما يجي ايلون ماسك، وبان كانت des censures بالنسبة les publications ديال الناس في الفترة ديال الكوفيد وفي الفترة ديال les élections، مع شنو وقع في ال case ديال ولد جو بايدن. الا مشيتو قلبتو على Twitter Files غتلقاو جميع الاشياء اللي غادي خصكم تعرفوهم على Twitter Files. C'est une suite de censure ديال les vaccins، ديال الناس عندهم degrees، PhDs في ستانفورد، كانوا كيقولوا des docteurs، des doctorants، des docteurs plutôt ديال الطب، كيقولوا بان les vaccins ديال كوفيد ما عندهم حتى شي efficacité، سونسوراوهم تويتر. عندك les censures بالنسبة l'affaire ديال ولد جو بايدن وال PC ديالو والعلاقة ديالو مع جيفري ابستين، ومجموعة ديال الحوايج اللي سونسورات باش ربح جو بايدن ضد ترامب. Alors اخر. كريبتو غنهضروا عليها هو Star Atlas، Star Atlas DAO. Star Atlas داروا governance token ديال Star Atlas. كاين عندهم واحد token واحد اخر اللي كيتستعمل في le jeu ديالهم. C'est un jeu، Star Atlas، c'est un jeu اللي triple A game، كنا هضرنا عليه في plusieurs de nos vidéos. غطلع لكم la vidéo الفوق على اليمين فين كنهضروا عليه، و bien sûr تقدروا تمشيو تشوفوا، تدخلوا ال trailer ديالو وتشوفوا ال game كي داير. والثمن ديالو كان في 14 دولار، وصل ل 14 دولار مع ال lancement ديالو، ودابا داير 0.27 دولار. Bien sûr ثمن attrayant، ولكن كما قلنا بالنسبة ل les levures من Immutable X، vu que هادو عملات رقمية جدادين، ما عندناش فكرة على القيعان ديالهم وشنو يقدروا يوقع الا كان انهيار اخير ديال العملات الرقميه. Alors bien sûr، واخا يكون انهيار بالنسبة للعملات الرقميه، كيبقى quand même prix très attrayant ديال 0.27 دولار بالنسبة لل all time high ديالو، وبالنسبة لشنو هاد le jeu يقدر يمثل بالنسبة la révolution ديال ال gaming في الويب 3.0. Alors هادشي اللي كاين pour هاد la vidéo. Bien sûr ما تنساوش تابوناو la chaîne ديالنا، تاكتيفيو la cloche، تخليو un commentaire، un j'aime، وتهضروا لنا على شنو بغيتو نهضروا لكم عليه في les prochaines vidéos، تابوناو notre groupe Telegram، notre page Insta، و نخليكم pour la prochaine fois، pour une prochaine vidéo على العملات الرقميه.